السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا المقطع يا إخوة يعني في اليابان ما أدري في كوريا أتوا بأجهزة دقيقة لكشف الميكروبات والفيروسات، يعني جهاز جدا دقيق ويظهر عدد الميكروبات والفيروسات وإلى آخره التي تنتقل من إنسان إلى إنسان وتخرج من الإنسان عن طريق العطاس، عن طريق الكلام. سبحان الله، يعني أعداد كبيرة. هذا رجل جعلوه يعطس غصب عنه. انظروا، بعض الأشياء رأيناها نحن، ولكن في أشياء لم نراها تشاهدها بعد قليل في هذا الجهاز الذي أتوا به لكشف هذه. انظروا الآن، انظروا قبل والآن، شوف العدد الكبير الذي خرج من أنفه من هذا الإنسان. أعزكم الله. فهذا أمر خطير، لابد من تباعد، ولابد من وضع المنديل أثناء العطاس أو الكحة أثناء السعال أو العطاس. انظروا كيف ينتشر. لما قالوا بعض الأطباء والعلماء أن العطاس رذاذه ينتشر 5 أو 6 متر أو 4 متر، هذا كلام صحيح. انظروا كيف. وهذا الآن مجرد حديث يتحدثون، ونوع من التباعد تقريبا متر وليس ليس مترين، متر. ولكن هو يتحدث يعني بطريقة عادية، ولكن مع ذلك الرذاذ يخرج من فمه إلى الشخص الآخر. تخيلوا أن هذا يكون مصاب بفيروس خطير، فماذا يحصل للآخر؟ يصاب مثله ويتضرر. وهذا طبيب أو عالم عندهم يذكر هذه الأشياء، يقول لهم انظروا كيف ينتشر هذا الفيروس والميكروبات، كيف تنتشر في المحيط هذا القريب. فلا بد من تباعد، يعني مترين فما فوق. وكذلك لا بد من كتم، يعني وضع منديل أثناء العطاس والسعال. وشكرا.